المناظر الطبيعية شو عم يعمل. فرم اللحمة، أنا بقول بده يعمل كفتة أو كباب. تبلها مع فليفلة بقدونس، أكيد بدها بصل. يا سلام تومات بقى. شوفوا لي هالمنظر، هالوادي السفيح هاد، يا سلام والله شيء بشهي يا جماعة. الواحد هون إذا بياكل سندويشة زعتر مع كاسة شاي بتطلع بتشهي بصراحة. شرح اللحم دهنة، اها لحم بلحم الشغل، لحم مفروم متبل مع بصل مع فليفلة ودهنة. يا سلام راح يشويهم. عم يعمل عجينة تركها تختمر، وهلا راح يسوي السلطة. يا سلام يا جماعة، شي بشهي والله بصراحة، شي بشهي. أنا حاسس حالي شامم الريحة وأنا عم بتفرج. الله، هذا عم يسوي خبزاته على إيده. والله شغل عالي بصراحة، فنان. يا سلام.